هي دي الطريقة اللي بعشقها مهما لفيت ودورت وجربت غيرها. 2 في 1. يعتبر فراخ مشوية مع صينية بطاطس بصوص الطماطم، حاجة كده في حتة تانية. صينية البطاطس بتاعت أمهاتنا وجداتنا، بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا، ويعتبر عاملة فراخ مشوية وبطاطس كمان. طعمهم الاتنين حلو جدا جدا جدا. الفراخ دايبة دوب. طريقتها مهما تلفي وتدوري وتجربي وصفات تانية هتلفي وترجعي لها. حلوة جدا جدا. يلا بينا نبدأ الفيديو، بس ما تنسوش تصلوا على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. يلا بينا. عندي هنا في شفشق الخلاط بتاعي هحط فيه كام حبة من الطماطم على حسب الكمية اللي انت هتعمليها. معلقة صغيرة من الثوم المفروم، قرن فلفل حامي او بارد على حسب، وكمان حطيت قرن شطة، فلفل وشطة اخضر. حطيت كمان التوابل وكوباية من المية. التوابل عبارة عن بابريكا وفلفل وكمون وكزبرة وتوابل فراخ ومكعب من المرقة والملح حسب الرغبة. من كل حاجة نص معلقة صغيرة. عندي كمان بصلاية متقطعة مكعبات صغيرة كده، احط عليها رشة من الفلفل الاسود ورشة من الملح، وهدعكم كويس جدا جدا لغاية ما يطلع المية بتاعته عشان طعمه ما يبقاش جزع قوي. الحركة دي بتخليه طعمه تحفة جدا. هكون كمان مجهزة معايا البطاطس على حسب التقطيع اللي انت حباها. انا قطعتها بالشكل ده، صوابع تخينة شوية. لو انت حابة تقطعيها شرايح حلقات اللي انت حباه، بس قطعيها تخينة شوية عشان لسه الفراخ هتستوي معانا ما تتهريش جدا. قلبتها مع البصل ورصيتها كده. هكون مجهزة معايا، انا معايا هنا وراك غسلها كويس جدا جدا ومنضفاها ونقعاها في مية وخل وملح وليمون، وشطفتها وصفيتها كويس جدا من المية. عملت فيها شرايح بالسكينة كده من فوق ومن تحت عشان الخلطة اللي انا هعملها تتغلغل جواها كده وتاخد من طعمها. هنا بقى بعد ما فرمت الخليط بتاعي في الخلاط هحطه كده على وش الفراخ والبطاطس بتاعتي. طريقتها سهلة وبسيطة جدا، بس طعمها في حتة تانية خالص. الطريقة دي بتخلي الفراخ وراك او فراخ او اي حاجة انت عاملاها بيخليها اكنها مشوية بالظبط. هحطها بقى على عين البوتاجاز الاول على نار عالية جدا، هغطيها لغاية ما تغلي معايا. وهنا كانت خلاص غليت معايا بالشكل ده، بتبقبق من كل ناحية. هغطي عليها وهدي النار شوية واسيبها تستوي 3/4 سوا، بس هخلي النار وسط كده، ولا هادية قوي ولا عالية قوي عشان ما تتحرقش مني. هنا كانت خلاص داخلة على سوا بالشكل ده. هكون مولعة الفرن بتاعي بقى على اعلى درجة حرارة على الرف الوسطاني. هجيب الفرشة بتاعتي كده وهحاول اوزع الصلصة اللي على الوش دي عشان ما تبقاش متكتلة كده، ومهما تاخد لون هتبقى الصلصة اللي هتاخد لون، لكن الفراخ بتاعتي طرية. انا عايزاها تاخد وش كريسبي كده عشان تبقى زي المشوية بالظبط، ما بتفرقهاش عنها. هفضل احط الفرشة بتاعتي كده في السائل ده واحطها عليها وادخلها الفرن بقى على اعلى درجة حرارة لغاية ما تطلع معايا بالجمال ده. انا والله ما شغلت الشواية، هي بالتسوية بتاعتها. السوائل دي بتتبخر، البطاطس بتستوي وهي بتستوي وبتدوب جدا جدا، وكمان بتاخد اللون التحفة ده. ما حطيتلهاش اي حاجة. حلوة جدا طبعا للناس بتوع الدايت، صحية جدا للناس الكبار في السن. طعمها فظيع. الفراخ دايبة دوب وواخدة وش كريسبي كده وتحفة. بالله عليكي بقى ما تنسيش تحطي لايك وتشتركي في القناه وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل فيديو جديد بقدمه. ما تنسيش تعلقي كومنت حلو منك ودعوه حلوه من قلبك. باي باي.